دارت اليوم في الصباح في مقر الجامعة التونسية لكرة القدم ندوة صحفية عقدها المدرب الوطني سامي طرابلسي، أعلن فيها على قائمة بتاع 25 اسم باش يهز منهم 23 معاه للكان. للتذكير القائمة هذه تضم الأسامي التالية: أيمن المثلوثي، فاروق بن مصطفى، معز بن شريفية، أيمن عبد النور، هاتان البراتلي، رامي البدوي، أنيس البوسعايدي، فخر الدين بن يوسف، أسامة الدراجي، شمس الدين البوادي، زهير الذوادي، فاتح الغربي، حمدي الحرباوي، شادي الهمامي، وليد الهيشري، بلال العيفة، عصام جمعة، وهبي الخزري، صابر خليفة، يوسف المساكني، خالد المولي، مجدي التراوي، عبد القادر الوسلاتي، وسام يحيى. أكثر السؤالات اللي طرحت اليوم على سامي الطرابلسي اتهم الجوارات الغايبين على القائمة هذه، واللي bon في معظمهم كانوا على خالد السويسي، ماهر الحداد، ايمن بالعيد، les d'autres joueurs. À la marge de cette conférence de presse، كاميرا فوت بلوس رصدت لكم انطباعات سامي طرابلسي المدرب الوطني وشهاب بالخيريه امين المال الجامعة التونسية على الندوة هذه و surtout على الليستة بتاع ال 25. حطينا البرنامج ومن بعد شفنا ال budget نتاعو قداش. bon لحد الان توا باش يتكلف حوالي 300,000 دينار، معناتها ال partie الاولى نتاع التحضيرات. كي تقارنها باللي قاعد نشوفوا فيه على الانترنت ولا بالتواصل معناتها الجرايد ولا معناتها تشوف المنتخبات الاخرى المنافسين، معناتها المبالغ محطوطة يسمى مبلغ زايد. اما احنا عندنا ثقة في التونسي، والتونسي اللي capable بكل شيء، فهمت؟ شنو حوال شمس الدين وشنو حوال مجدي ريني كويت البارح في les entraînements بتاع l'Étoile مع دكتور غداس. نحبوا نعرفوا déjà نطمنوا على صحتهم الزوز جوارات مجدي تراوي وشمس الدين الذوادي. والله احنا en contact مع bon مشيت لسوسه pour trancher le cas نتاع شمس الدين، معناتها وشفته على عين مكان، شفت معناتها l'évolution نتاع ال blessure نتاعو، شفت الامكانية التواجد نتاعو معنا معناتها في ال Coupe d'Afrique هذه. donc كان قرار معناتها بالتنسيق مع طبيب المنتخب وكذلك الطبيب نتاع النجم الساحلي وكذلك الاطار الفني نتاع النجم الرياضي الساحلي. صحيا لاباس، بدنيا معناتها ماهوش بعيد، presque جاهز. مجدي ممكن حاضر اكثر، عنده مده اكثر معناتها اللي يتدرب. الحالة الصحية نتاعهم طيبة وإن شاء الله معناتها من الانطلاق باش يكونوا موجودين معنا بالكرة، معناتها من انطلاق التحضيرات إن شاء الله. خزري c'est une nouveauté. Est-ce que وهبي اللي أنت tel que شفته وحكيت معاه وتعرفوا est-ce qu'il est capable de s'intégrer dans ce groupe en 3 semaines، un peu de temps par rapport à الآخرين quoi. والله هو l'avantage de ce groupe c'est que كل ملاعب جا معناتها s'est intégré في ال groupe. معناتها شفنا قبله انيس، حمدي الحرباوي، وسلاتي، c'est important. وهبي ملاعبي نجم يعطينا العديد من الحلول، ملاعبي قاعد يلعب بانتظام معناتها في باستيا وقاعد يقدم في مستوى طيب. لاعبي اللي شفته مع ناديه معناتها في 3 أو 4 مراكز ينجم يلعب، معناتها c'est important. نجم يلعب attaquant، يلعب على اليمين على اليسار، معناتها c'est un joueur اللي en plus il a une bonne maturité tactique اللي لاحظتها فيه، معناتها وين لعبوه il s'applique و il fait son rôle convenablement. On a quelques problèmes au niveau des balles arrêtées، زاد ينجم يكون une solution، معناتها ملاعبي اللي سجل معناتها مع نادي وعنده une très bonne qualité de frappe، وملاعبي معناتها vrai guerrier. شوفوا معناتها qualité, c'est il a beaucoup d'envie.